شي مرة تساءلتوا ليه بيكون في مشاكل بين البنت وأمها بمرحلة المراهقة؟ من وجهة نظري بعتقد لأنه البنت هرموناتها بتكون عم تتخربط بهي الفترة وهي عم تحاول تكتشف شخصيتها، والأم بسبب فرق العمر وتطور الزمان والمكان اللي عم نعيش فيه عم بيكون فرق التفكير كتير واضح، لهيك لازم الأم تواكب هذا العصر لحتى تقدر تفهم بنتها. بس أهم شيء الأم لازم تعرفه إنه هي المرحلة من أهم المراحل بحياتها هي وبنتها، واللي رح ترسم علاقتهم بالمستقبل. لهيك رح أعطي الأمهات 5 نصايح ممكن تساعدهم يقربوا من بناتهم. أول شي لازم تفتحي باب الحوار مع بنتك، بس بدون تهديد، بدون أحكام مسبقة، وأهم شي بدون نبرة صوت عالية. تاني شي هو احترام حدود بنتك الشخصية. بعرف إنه من حبك لبنتك رح تحاولي حتى تحميها من حالها، بس البنت بعمر المراهقة رح تحس هذا تحكم وتصير تحاول تخبي وتبعد عنك قد ما كان. ثالث شي حاولي تفهمي التكنولوجيا وال social media من وجهة نظر بنتك. رابع شي اشتركي معاها بقرارات حياتها، بس ما تأمريها بقرارات حياتها. وآخر شي عن جد كوني رفيقتها، وخصصوا وقت تقضوه فيه مع بعض، مثلا تروحوا على السينما، تلعبوا ألعاب، حتى تروحوا shopping، بس بدون ما تفتحوا مواضيع ممكن تخليكم تتخانقوا. صدقوني البنت بهي المرحلة بدها إما تكون مستمعة متفهمة وبدون ما تحكم عليها. الله يخليكم لبناتكم ويحميهم وتشوفون أحلى عرايس.